10. وأول القصيدة بيقول نحن السودانيين كلنا الحمد لله، بيقول نحن نفسنا ما بندرع ما بيها، ونحن أولاد معزة صحيح وأولاد جيها، نحن بندفع العاتل بشق التيها، نحن عقولنا في حل القواسي نبيها. يا سلام. نحن ولدنا مية بسوق كمون ما يحيق، نحن الضارب شوتال الفقر ليه رفيق، نحن الليل بخيل والله ما بنطيق، نحن عرضنا جار فايت العشاري بوزيق، ونحن عرضنا مستور حاشا مو مقدود، نحن برانا للحوبات منو المفقود، نحن مندرين فتح الحل المعقود، نحن بندفع الشنق العواتي القود، ونحن مجربين يوم القتال يوم عيدنا ما بنخاف بر الخالقنا ربنا سيدنا، نحن كافة العالم عرف توحيدنا، نحن ملاطمة ردع السلاح بتزيدنا، السودان وطننا الأرض مليون ميل بدور فرسان ملبسة بالدروع والخيل، يقني وعزة قبل دموع تجري تسيل، يفرقوا الهم ويزيلوا الغم ويشدوا الحيل، كتار خيراته ما له حدود وما له مثيل، أول ثروة حيوانية دايرة دليل، قصدي الضام مع النوق والبقر والخيل، كمان ريش النعام والصيد وسن الفيل، أيضا أرض زراعية وهواها عليل، ينسم ينعش المحلول ويغذي نحيل، فيها عيوش وفيها قطان وفيها نخيل، فيها زراعة بالأمطار وفيها النيل، فيها العزة والتقدير وراحة البال، فيها السمتة والجودة وسترة الحال، فيها الجد وفيها العم وفيها الخال، فيها الزرع وفيها الضرع وفيها المال، غربها فيه بترولنا المرق في بيابرة، شرقها فيه باديتنا محفاير طابرة، جنوب وشمال مشتلة بالزروع ميها فيها رجال على الأذى والمصايب صابرة، فيها البنت الأرض الخصيبة وبور، فيها من طبيعة بيرغموا المحجور، فيها كنانة ظاهرين واسمهم قرقور، فيها أولاد علي دينار جنى المعقور، يا سلام. فيها الوزة والقطة والدباسة بطوق، فيها غنيم وفيها بقير وفيها النوق، فيها الفيلم داين وبرا في العشنوق، فيها ضحيوة وتحبوبة مات مشنوق، فيها العززوها أولاد معزة وساس كرام وأولاد مكانة وكلهم فراس، قصدي ولا جعل ناس تركة العباس دفروا وماتوا فوق ظهر الخيول يباس، فيها المك نمر حرق الخديوي وصباح، ودرحم الزبير دفر عليه الشلواح، فيها بنات جعل حفظا عروض صاح لبع عن سرة النيل حاكن التمساح، فيها رجال كتار رفعوا البواري وفاتوا، فيها أسود عرين كبد المحاصات ماتوا، فيها الهاش رجف عقل الغليدة سراته، فيها المنطقم فوق اللغر بحاته، فيها العالم الدارس الكتاب واللوح، فيها البدفع العاتي ومحنة وشوح، فيها البس خلال النفس العزيز الروح، فيها البجدع الفارس نيض مسدوح، فيها الجد وفيها الخال وفيها العم، فيها الفارس بصدر موشح دم، فيها البطبح الدرش بقفايا جم، فيها البسخة لدفع النقود الخم، وفيها شكاري ساكنين في البطان عزاز بقلب الشد على ظهر بقفايا ناز، فيها قرير وفيها الفود وفيها عزاز، فيها رجال تقيل تنزاد تمام الراز، فيها حرابة فيها سيوفة فيها دركة والجبخانة، فيها البدفع العاتب وسارا نانا، فيها بسن محديرة هيل وحيل هبطانة سابلة وطاطة من عادي كلار رطانة، يا سلام. فيها كواهلة فيها ضناقلة فيها شوايقة فيها زغاوة فيها رفاعة، فيها البسخة صالت وبيدفع عبد اللاعة، فيها البكر من الضيفان عيال الشلاعة كسر نترتهم مثل اللسود خلاعة، فيها سدارنا فيها مسارعة فيها ضبانية فيها مغاربة فيها جعافرة، فيها البدفع بدوم تم يدوي لدافرة، فيها الديمة مستورين عروض وافرة، فيها البركة والمهر المحربة وكافرة، كبابيش فيها هواوير فيها قريات فيها، فيها أشراف وعركيين وعقليين، وفيها قبيلة المحس العزيزة غريش، وما بينعد كثير الديش لحوين فيها فراس قلوب النار، بلقزوا الصف باقين لوطننا حدار، ركابين فيها زهادا بدخلوا الغار، والفادنية فيها أولاد علي الكرار، زيادية وهبانية حسانية ومسيرية ورزيقات والبديرية وحمر، والنوبة فيها بطارش ولكرنوير، فيها البرن فيها التامة فيها الهوسة فيها الدينكة والداي وعيال بقارة. فيها حسان وصف زي مغاتي الغارة، فيها شتمها، فيها نحاسة والدلوكة والنقارة، وفيها الجمع أهل النحاسة برنة، الصبح وبزع ناس عشرتهم تتمنى، بني جرار أهل سمت وعروض، ومحنة دفاعين جنلعات القفاه ومبنى، الفونج والسلامات العقول دارية، فيها تبوسة والقوم وزددنقة وبارية، قمر والوطاويط والمساليت والبرون الطارية يوم العركة والدية وطميرة الهارية. وما بنغشك السمحة ونقول وحدنا. يا سلام. البندورة بنسيهم بقيت وعدنا، لا تهتم لزولا بيقول هددنا مية بسوكة كان ندى النحاس وولدنا. نحن اللي عندنا الموت والكتل مو سيرة، ونحن معانا شيمة مستحيل تفسيرة، نحن بنكرم الضيفان نعز الجيرة، نحن بحرنا طامح لليوم تنيرة، نحن اللي عندنا الإكرام وطولة البال، ونحن اللي جودنا زي برق السواري الشال، نحن اللي عندنا الموت فوق وطننا حلال، ونحن اليوم صهيل قره نحاس جبال، نحن اللي جودنا ما بيكمل خريفنا وصيفنا، ها نحن ندردق الجزر الغلاد ليه ضيفنا، نحن بنحفظ المعروف نراشي ضعيفنا، نحن فلخ الفارس المدرع سيفنا. لكن الزول واجبه قبال كل شيء يعترضه اترك أمره للفاطر سماه وأرضه. يا سلام. يحفظ نفسه يبقى عفيف ويبعد برضه بتقواه من الشر يوفر عرضه. الإنسان ضعيف ينبس طوله وعرضه، معروف أصله لابد من زواله وقرضه. كثير في الدنيا طربانين فراحة يعرضوا ناسين يوما الزول بنسائل من فرضه، وبيقدر الطلب يقول الكتاب والسنة نعيش عيشة أكارم في الوطن نتهنى، ما نتبع ابليس النعيل بفتنا يا من ترسى في بر السلام سفنا، نمسك قوي في الله ونقضي فروضنا، واجب حق علينا جميع نصون عروضنا، نملأ قلوبنا بالإيمان ونشفي مروضنا، يا من مياه الحق يخدر روضنا، ونشجع شبابنا على الجهاد في الله، يا من يضوي نورنا ونتلهج نتجلى بشرع الله فوق باقي الدول نتعلى، وناصر الدين محمد حق بعيش.